انت اللي عندك خطبه ولا مناسبة، فرحه ولا نجاح، تبعي معايا الوصفة هذه للاخر. les esquimaux salés باسهل طريقه، ما كانش اللي ما يعرفهمش، يجيو بزاف بنان. الوصفة بالتفصيل حطيتها لكم في قناتي على اليوتيوب اسمها لميا كوك. كيما هنايا راني فهمتكم التم اللي يحبوا يديروهم كمشروع. في مقلة حنحط شوية تاع الزيت معاهم حبه بصله تكون كبيره، نحطها حتى تقلى لي مليح. نزيد عليها الدجاج اللي هو 700 غرام ولا صدر يكون صغير. نزيد عليها التوابل اللي حنكتبهم لكم اسفل الفيديو مع 5 فصوص تاع الثوم، ونزيد عليهم شوية تاع الهريسه باش تطلق لي الحرور هذاك. نردهم يطيبوا لي مع بعضهم. وهنا جبت نص كيلو تاع البطاطا اللي غليتها ومعسها كما راكم تشوفوا، ورجعت للدجاج تاعي بعد ما طاب لي مليح مليح. ندير نرحيه في ال hachoir وما تخليوش حتى يتعجن، يعني يدقدق لكم هكا برك. نزيد عليه هذيك البطاطا اللي معسناها كيف كيف، وشوية تاع المعدنوس، شوية تاع الملح باه نملح البطاطا، ومغرف تاع la chapelure انا خدمته في الدار. نخلط مليح حتى تتكون معايا هذا الخليط اللي يكون يعني يتشكل كيما نحبو. نجيبو les moules تاعنا هادو تاع les esquimaux راهم يتباعوا برا، ندهنوهم شوية تاع الزيت هكا باه ما يلصقوناش. وهنا طريقه التشكيل بزاف سهلة، جيبوا كمية تاع الخليط تاعكم، ديروا حفره في الوسط هكا، وجيبوا الجبن يكون طري، انا نخدم ديما بالجبن يكون طري. ديروا morceau في النص ثاني وكملوا غطيوه، يعني طريقه بزاف سهلة تكملوا بها بكامل les esquimaux هكا. وهنا بنحيوهم يعني ثاني بزاف سهلة، ديروا بالموس هكا برك في الجوانب باه يطروا معاكم بكل سهولة. نكملوا الحبة تاعنا كامل قسمه. كملت البلاطو هذا و déjà بقات لي العجينة، الكمية تاعي خرجت لي 28 حبه. دخلتهم ال congélateur قسمه يحكموا رواحهم واحد النص ساعة لساعة، لازم يحكموا لكم رواحهم باه في القليان يعني يساعدوكم. وهنا للتزيين درت شوية تاع المايونيز مع شوية تاع الهريسه. التفاصيل يعني على السعر هادو les plaques تاع النيلو كلش تلقاهم الهيها، sinon سقسيوني نرد عليكم. ما نطولش عليكم، التزيين يبقى اختياري. درت لهم خالفتهم حبه بحبه، وحده بالليمون وحده بالزيتون، وجيت هنا جوزتهم في البيض ومن بعد في la chapelure ونحطهم يتقلاو. الزيت لازم يكون سخون مليح مليح ودرجة الحرارة تكون شوية عالية، يديو لكم واحد دقيقة برك في الطياب، يعني قيس ما يحمروا خاطر فيهم كلش طايب. شوفوا كيف يخرجوا هكا ما يهزولكمش بزاف الزيت. نجي ندخلهم في هذوك العواد و les esquimaux تاعنا راهم واجدين. ما تنساوش تكومونتيو لي اذا عجبتكم الوصفة، واي استفسار راني نرد عليكم. ما بقى لي غنقول لكم بسلامه.